من اول ما نزل فيلم Snow White في سؤال واحد محيرني، شلون بتصير اغنية Whistle while you work لو كانت بالكويتي؟ انا بتحدى نفسي اليوم وبسويها، ولكن ب5 دقايق بس. خلينا نشوف شنو اقدر اسوي. لما نصفر هلا بخري. وي، انا حاطه timer ساعه، ساعه، انا ابي 5 دقايق. يبين من 5 دقائق يعني. باقي 2 minutes. تين. شكرا على ال timer، خلص الوقت. بس عشان يكتمل ال look كامل راح اسوي transition بسيط واوريكم شنو تعلمت ب5 دقائق بس. بس صفر وانت تنظف، بجذي البيت بيلق لك وبسرع وقت بتخلص. بس غني لحن حلو، صدقني دايما بتخلص اسرع وانت تغني. ما تحسون لايق ولا لا؟